اليوم المشوار مشي باتجاه شارع بلس. اليوم المشوار مشي باتجاه شارع بلس، فحابين نتغدى فوق، فبدنا نشوف على أي قرار رح نتفق وعلى أي محل بالأحرى. إذا بدكم خلينا نتعشى كمان، مش غدا كمان، باعتبار صارت الدنيا المغرب تقريبا. تذكروها هاي بعدها نايمة محلها. هيدي شجرة بالليل بضووها. بهيدا الوقت هيدا الشارع بيصير في عالم كتير صراحة. الميلة اللي أنا ماشي عليها ما فيها محلات، الميلة التانية أكيد، بس هلا أكيد بنتقل لهونيك. فهلا نحن على الميلة اللي فيها مطاعم، عم نشوف أي مطعم ممكن نختار. ايه فتح، يمكن فتح جديد Chicken Way. شو؟ وهيدا هون مطعم بلس، اكيد كلياتنا بنتذكره، واكيد هيدا صراحة مطعم من اشهر مطاعم المنطقة. هيك البسينة شو حلوة والنايمة. طلعت هيك او شيء رجعت عملت هيك، بس انا ما بعرفها كثير. انا سمعت بنتك بس ما عرفت. على قد ما في مطاعم هون في بسينات. الشي الحلو بشارع بلس انه في عندك خيارات كتيرة للاكل وللشرب بصراحة، فعن جد الشارع كتير مميز ببيروت. ويلي بيميز هيدا الشارع انه على مدخل او بوابة الجامعة الامريكية، يعني كل هالتلاميذ بس تطلع بدها تاكل ما عندها خيار الا هالشارع. هيدا تقريبا صرت بنص الشارع، قريب للاخر تقريبا. بلش المحلات شوي تقل، لانه باعتبار المنطقة ورا هي اللي اكتر فيها محلات. على فكرة هيدا الشارع بوقت الاعياد بيكون سوبر عجقة. هون كمان فتح مطاعم من فترة جديدة على الخط القدماني بعد شوي، فبعده لهلا جود اللي هو ابني يعني ما قرر وين. لك هالشارع كيف مزينينه حلو والله، مضوى كلياته. هون الحياة دونر، ببيع شاورما عادية وشاورما تركية. قديش بتوافقون الرأي، حلو التمشاية مع الصداقة طبعا. شوف لقدام هون في KFC والعبد الله، في Cheese on Top، في Dip and Dab، ففي كتير محلات لجوا. بس يمكن نرجع رجوع لانه اخترنا Eat Fit. ايه. إيدفيد، يعني بدنا نرجع. تقريبا صرنا باخر شارع بلس هون. من بعد هيدا الضوء الاصفر اللي شايفينه قدام محل Cheese on Top، ما بقى في محلات، ما بقى في مطاعم يعني. فحنرجع لحتى نروح على إيدفت ونشوف. هاي الساعة تبعت الجامعة الأمريكية، بس بعيدة مش مبين من هون. شكلنا رح نرجع على أول الشارع محل الإيدفت. قررنا عند هيدا آخر شي. دخلنا. هذا خلينا نعمل scan للمنيو ونشوف. فكرة المحل كتير رايق ورواق ومرتب صراحة، بس هلا بعد شوي بصور لكم المحل كيف. هيك هون على المحل كاتب let's drink let's eat let's talk. حلو، هذا شعاره للمحل يعني. خلينا هون نطلع بالورقة اللي حط لي اياها كرمال يحط عليها الصحن. مهضومة على فكرة. هو له فرع بجابون كمان، وله فرع بالنبطية حسب ما عرفت كمان. وهون هلا من جديد فتح بشارع بلس. طبعا في محلات تحت وفي محلات فوق. جابوا لي البيبسي واعتذروا مني كثير انه صار في تأخير، وقالوا رح يعطوني تحلاية ببلاش. فعن جد كثير مزوقين. هاي اجت ال chicken breast. يلا خلينا نجرب، خلينا نجرب الطعمة هلا. وهاي هي التحلية اللي قلت لكم عنها يلي ضيفونا اياها. سان سيباستيان بعتقد هيدي. شكلها طيب، هلا بندوق وبنخبركم. على فكرة الأكل كان كثير طيب، والساندويش كثير كثير طيب. شوفوا هالرسمات على الحيطان مهضومين، غير شوي شكل الحيط. وهيك بكون خلصت الفيديو من شارع بلس، وتعشينا بإيد فيد، كان عشا طيب صراحة. فبنشوفكم بفيديوهات جديدة، إلى اللقاء.